اليوم 26 اوت، اليوم الجمعة 26 اوت. هذه رادس مليان إقامة العز. هذه وين السيد الوزير الجديد اللي باش يسكن، سمير الطيب، سي طيب جعبة. احنا سكان مدينة رادس، السيد هذا ما نتشرفوش به وما نعترفوش به. اليوم هبطوا له الطامة والعادة، الطامة والعامة كالعادة، فهمتني؟ رجعنا العقلية متاع قبل، منصاب في كل حومة وزير باش تنظاف الحومة هذه الكل. voilà هذا الوسخ يبعدوا فيه من دار، من قدام دار سمير بالطيب، ويجيبوا فيه هوني على بعد تقريبا 200 متر ولا 300 متر، يجيو يبزعوه هوني، يبزعوه غادي. وفما تراكسة من غادي كي تشوفوها على اليمين، تراكسة هذيك تستوي زعما من بعد ما يجيبوا له وسخ والردم من قدام دار سمير بالطيب، على خاطر هو دارو تحل مقابل الطبخة، donc يجيبوها قدام ديار الناس ويبزعوها وزعما هكا يستويوها بك التراكسة هذيك الصفرة كيما تراو فيها، فهمني؟ هاكا وين يبزعوا، فهمني؟ وكاميونات، فهمني، و renfort هابط من وزارة الفلاحة ومن والبلدية رادس ومن بلدية فوشانة، محمدية، مروج، فهمني؟ معتمد تو الوقت هذايا بالضبط، احنا تو تقريبا 11، فهمني، ولا 10:30 هكاك، بين 11 و10:30، فهمني؟ المعتمد موجود، الوالي موجود، العمدة مسكين يقلع في الحشيش بيديه، معناتها يحيى التجمع، فهمني؟ سمير بالطيب من اللي كان غرام وكباش ورحابي ودنقري وكذا الى اصبح وزير. صح عليهم.